ما اريد ودوني. يا الله. اهلا، هذا بالكابتن. اولا اني مو كابتن. اي. اني اسطى عامر. اهلا وسهلا ابو دريد، تريد الصدق يعني احنا الله سبحانه وتعالى خالقكم حبايه ومشوقه بالنص. احنا شقايه توم. اي بس تدري شنو؟ احنا دايخين شلون نفرق بيناتكم؟ انا اقول لك شلون. شلون؟ سامر طيار. اي. كابتن. اي. رايح وجاي بالطيارة. زين. يحط هذا عطر من هذا القوي الحلو. اي. انا رجال fitter، راسي 24 ساعة وين؟ بالمحرك، ريحتي دهن. هاي شنو صدق كذا انت من تكشخ هم تخلي عطر؟ بعد شو اخلي؟ اخلي تيزاب؟ لا مو قصدي، بس انت شوية ها لقفت الفرق بيناتكم. هسه اقدر اميز بينك وبين سامر، انت عصبي وسامر كلش هادئ. زين، اذا سامر صار عصبي اي واني صرت هادئ، شلون راح تفرزين بيناتنا؟ ومنو راح يقول لك الدبوه؟ ايش قد حسابك؟ 7000. 7000. فدوى قلبك الله يخليك. هاي. اي. اي وين ضامن بالكذا؟ تفضل. بارك الله بيك. صدق كذب. لا فد لحظة. هاي 1000 زايدة. والله انت امين. لا انا مو امين، انا ابو تحسين. نعم؟ نعم. هاي شو تسوي؟ ماكو شيء، دا شقه وياك. انا بقدك تشقى وياي؟ انا اعتذر. مو عيب عليك؟ العفو. شوف لك واحد جاهل تضحك عليه. انت كبير ان شاء الله وانت محترم. الله وياك استاذ سامر. أوه. عامر. شيف ظهر طلابه. السلام عليكم. هلا ومية هلا. هلا بابو دريد. جبت لك علبة حلويات. الله اشكرك ابو دريد، صدق خوش هدية، بس شنو المناسبة؟ تدري شنو المناسبة؟ اي. انا جيت اعايرك، كل المنطقة جوني للبيت الجديد، انت الوحيد اللي ما جيت. والله حقك، لك كل الحق ابو دريد، وعتبك على عيني وعلى راسي، بس ابو دريد انت تعرف كل الزين، انا بوحدي بالقهوة ماكو عندي معين، فما قدرت اعوفها واجيك، فارجوك تسامحني. انا لو ما احبك ما عاتبك، لان كنا ربينا بهاي القهوة. تستريح اقعد، خل اجيب لك شاي. يا الله. الله بالخير، الله بالخير. لك ابو نعمان، صدق انت ما تستحي. سالم، هو انا اللي ما استحي؟ ادز لك ابني حمودي يتصرف 25,000، تجمع له وين ماكم شق شق وتعطيه اياه، لك تخبلت؟